السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا bien وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو كيفاش دير تشيبا في هذا الربيع. خويا، دير تشيبا ما كاش لي يهضر لك عليها وما كاش لي يقول لك عليها. خويا، كاينه حاجة، اسهل حاجه، زعما يعني ما كاش فيها تعب شويه، بصح سهلة بزاف. دير فيها مصيريفه خويا في هذا الربيع، ان شاء الله تلقى بلاصة برك شابه بيضاء، الله يبيض ايامك. يعني دير 30 مليون في شهرين ولا دير 40 مليون كي تكون قافز وحار وتعرف تخدم وتعرف تسير، ديرها باذن الله، ما هيش صعيبة بزاف خويا. واللي يقول لي انت على ما تلمدوش، انا خويا كملت معاه، انا ما نقدرش لهذه الخدمة خلاص، فهمتني؟ راني نحكي على واحد jeune 17 سنة، 18 سنه، مكمل قرايه ولا خارج من القرايه، كل واحد وكيف، كل واحد الظروف تاعو. نحكي على اللي خارجين من القرايه، انا نعرف اللي خارجين من القراية وما عندو واش يدير وتلقى غير يدور في الحومه. يا خويا، احكم بلاصة تكون بيضة، الله يبيض ايامك، كيما هذه. هذه تعرفش اسمها ولا ما تعرفش؟ هذه اسمها الببونج. يعني تلمد هذا، شوف الله يبارك، غير هنايا غير كاين بلايص شغل معمره بيضة complet، يعني بيضة بالببونج ما تبانلكش الارض. هنا راه شوية شغل متفرع هكذا. هذا الببونج مليح خويا، يشربوه الناس tisane، مليح للكرش، مليح لكلش، توتر القولون، ينحي كاع الامراض. والناس تعطيه قتله تشربوه، فهمني؟ الناس تشربو خويا، ما كاش لي يغلط عليك. لما تعرف شحال يدير كيلو ولا ما تعرفش؟ اليابس يدير 260، والاخضر هذا كي تبيعو اخضر يدير 100,000. انت ماذا بيك لا عندك بلاصة ولا espace وذا، تلمد وتيبس، تلمد وتيبس، تلمد وتيبس، راك فاهم؟ شوف كيفاش راه غير هنايا برك راهي بيضة، ما عاد تلقى تايا بلاصة بيضة complet. راه يدير 260 الكيلو خاوتي. ونوض تخدم على روحك وان شاء الله ربي يوفقك. سهل، اشكارة تاع الخيش خويا وانت راك طايح عليها. وكاين بلايص الحبة كبيرة، فهمني؟ الحبة توزن، ها يوزن، هذا ماشي ما طيحش به، يوزن. انا ماذا بيا خويا تخدم على روحك صاحبي، خير ما تبقى مريح. ها الدنيا كاع بيضة، غير هنايا برك راه الله يبارك. سمعتني اخي؟ نوض تخدم على روحك وما كان والو، سهلة. وراك مقصر، مطلع قهوتك، مطلع قرعة تاع الماء تاعك، وراك تبريكولي صاحبي، خدام عند روحك، ما كاش اللي يحوس عليك. وان شاء الله ربي يوفق الجميع. هذه مجرد نبتة واحدة برك راني قلت لك عليها، هذه قلت لك كاين بزاف هما. شنو هذا؟ فيه دراهم هذا خويا، يطرطق بقوة، surtout هذا الشتا، هذا الشتا الله يبارك جاب خيره، راه شغل مطرطق بقوة. ان شاء الله التوفيق للجميع ونوض تخدم. السلام عليكم.